سمع الله لمن حمده اللهم اهدنا فيمن هديت وآفنا فيمن آفيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وكنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يزل من وعليت ولا يعز من أعديت تباركت ربنا وتعاليت لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد على كل حال اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تحون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعل الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من آدانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك الفردوس اللهم إنا نسألك الفردوس وما قرب إليها من قول وعمل وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك اللهم من النار وما قرب إليها من قول وعمل يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض أنت الأول والآخر والظاهر والباطن اللهم تقبل منا صيامنا اللهم تقبل منا قيامنا اللهم تقبل منا ركوعنا اللهم تقبل منا سجودنا اللهم تقبل منا سجودنا اللهم تقبل منا دعاءنا اللهم تقبل منا صدقاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بلغ لنا ليلة القدر اللهم بلغ لنا ليلة القدر اللهم بلغ لنا ليلة القدر واجعلنا ممن يقومه ويصومه إيمانا واحتسابا إيمانا واحتسابا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا حما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مبتلا إلا أعفيته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا عازبا إلا زوجته ولا آزبا إلا زوجته ولا متزوجا إلا ذرية صالحة وحبته ولا ولدا إلا أسلحته ولا ولدا إلا أسلحته ولا أقيما إلا ذرية صالحة وحبته
ولا حقا إلا استخرجته، ولا جاهلا إلا ألمته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المحمومين، ونفذ قرب المقروبين، وقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم أئنا ولا تعن علينا، اللهم أئنا ولا تعن علينا، واحدنا ويسر الحدى إلينا. اللهم من تكبروا وتجبروا إلينا نجعلك اللهم في نهورهم، ونعوذ بك اللهم من شرورهم. حسبنا الله، حسبنا الله، حسبنا الله، حسبنا الله وكفى. سمع الله لمن دعا، ليس وراء الله منتهى، ليس وراء الله منتهى، ليس وراء الله منتهى، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة أما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر.